عندما يظن الجميع أنك ضعيف، هنا تبدأ قوتك. لا تنتظر من أحد أن يمهد لك طريقا للحرير، بل اصنع طريقك بنفسك. العوائق هي مجرد فرص متنكرة، كل لحظة يأس هي اختبار لإرادتك. لا تستسلم ولا تتراجع، هذا العالم لا يرحم المترددين. كن ثابتا وقويا، أثبت للجميع أن لديك ما يلزم لتصل إلى تلك القمة.